الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض ويا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سيدنا ويا إلهنا يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وجهرنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك ما شكرناك حق شكرك. لا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك وجودك وكرمك وفضلك ومنتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا من النار
ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك. اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم، نسألك باسمك الأعظم. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجب، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا سئلت به أعطيت. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم وحد سهامهم. اللهم وسدد سهامهم. اللهم سدد رأيهم. اللهم آمن روعهم. اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا آمرا بالمعروف وناهيا عن المنكر إلا وفقته وسددته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، نسألك إيمانا دائما، وعملا متقبلا، وعملا متقبلا، وعملا متقبلا، ورزقا حلالا واسعا، وقلبا خاشعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، ويقينا صادقا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين. ارحم على غالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا في ليلتنا، في ليلتنا فاعف عنا. عفوك يا رحيم عفوك، عفوك يا كريم عفوك، عفوك يا ودود عفوك، عفوك يا ذا الجلال والإكرام عفوك، عفوك يا رحيم عفوك، عفوك يا أرحم الراحمين عفوك.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. لك الحمد يا الله ولك الشكر يا الله ولك الحمد حتى يرضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وادخلهم جنة الفردوس وقه من فتنة العذاب القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لنا قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.